نكمل هون هيك. هاي الخلطة من هاي، ها شايف؟ Nando's peri peri، خلطة حارة هاي يا عمي، حارة. تحب الحار انت صح؟ كله ذاكي. طرطشن طرطشن، سامع صوت الطرطشة؟ هسه ندهنها كيفات كيفات. هسه ندهنهن على نفس الجهة هاي، الجهة الثانية نفس السلال. ايوه. هاي هون، هاي هيك. خلاص عاد وبنقلبهن على الجنبين. مليح؟ مزبوطات مزبوطات. 100%. شوف، وبنقلب هاي، وبنقلب هاي، قرب يستوي. وبنقلب هاي. قرب ما يستوي. ها، وعملت رز انا. ممتاز. عملت رز. يعني هذول سلقتن نص سلقة. نص سلقة وشوي. حطيت عليهم ثوم، بصل، كمون، هيل، قرنفل، شوية حار وملح. وسويت الرز وميتن. والله مرتبة. ها؟ نقعد مدة طويل. نص الخير. شلون دي؟ راسك فوق. شوف شوف شوف. مرتبات. نطلع وضح اللوز. بس الوجه هذا يصير زي هذول هيك مقحمشات. نطلع وضح اللوز. نطلع 100%. لا هاي احنا قلبناها. أيوه. خليها بس 5 دقايق وخلص صح؟ الرز شو صار فيه؟ بده 5 دقايق. وهاي الثاني شوف بس. يلا روح كنا 100%. يلا. ايوه. يا سلام، صحة وعافية عمي. على قلبك عم. اشمط من هالرز يزم. ها لعيونك. اشمط. صحة وعافية، اشمط يزم، اشمط يزم. لعيونك لعيونك. صحة وعافية. شوف بس. والله اشي على كيف كيفك. سحر سحر. اشي بجنن.